لقد شهد القرن السابع الميلادي تحولا هائلا في المشهد الجغرافي السياسي للعالم، ويعد الفتح الإسلامي لشمال إفريقيا فصلا هاما في هذه الحقبة التاريخية التي تميزت بالتحولات العظيمة. لقد كان زمنا حافلا بالتغيرات الجذرية، اتسم بالانتشار السريع للإسلام وتراجع سيطرة الإمبراطورية البيزنطية على المنطقة. وقد أعاد هذا الفتح المدفوع بمزيج قوي من الإيمان والاستراتيجية والرغبة في التوسع تشكيل النسيج الاجتماعي والسياسي والديني لشمال إفريقيا، ولا يزال صدى هذا العصر يتردد حتى يومنا هذا، فقد أرسى الأساس لازدهار الحضارة الإسلامية في شمال إفريقيا، تاركا إرثا دائما في فنها وهندستها المعمارية ولغتها وثقافتها. قد لا يكون اسم سعيد بن زيد مألوفا فورا مثل بعض معاصريه، إلا أن إسهاماته في الفتوحات الإسلامية المبكرة وخاصة في شمال إفريقيا كانت ذات أهمية بالغة. كان سعيد وهو من صحابة النبي محمد صلى الله عليه وسلم المقربين من أوائل من اعتنقوا الإسلام، مظهرا إيمانا راسخا وولاء لا يتزعزع. إن قصة سعيد ليست مجرد سرد لحملات عسكرية، بل هي شهادة على قوة الإيمان وأهمية القيادة والإرث الدائم للتبادل الثقافي الذي شكل شمال إفريقيا. بدأت رحلة سعيد بن زيد في مكة، تلك المدينة التي كانت ملتقى طرق التجارة والثقافة في شبه الجزيرة العربية. ولد سعيد في بني عدي، وهي عشيرة بارزة من قبيلة قريش، فتعرض منذ صغره للظروف الاجتماعية والسياسية في زمانه، لكن حياته شهدت تحولا جذريا مع ظهور الإسلام. شكل إسلام سعيد إلى جانب زوجته فاطمة بنت الخطاب لحظة فارقة في حياته. كان هذا القرار بمثابة تخل عن تقاليد آبائه واحتضان دين جديد واجه معارضة شديدة. عرض إسلام سعيد المبكر للاضطهاد من قبل سادة قريش الذين شعروا بالتهديد من تنامي نفوذ الإسلام. مع ترسخ الإسلام في المدينة المنورة وازدياد قوة المجتمع المسلم وعدده، تحول التركيز من الدفاع إلى التوسع، وكلف المسلمون الأوائل بمن فيهم سعيد بن زيد بنقل رسالة الإسلام إلى خارج شبه الجزيرة العربية. وسرعا ما برز سعيد بشجاعته ودهائه الاستراتيجي في ساحة المعركة. شارك في العديد من المعارك الحاسمة، بما في ذلك معركة اليرموك عام سبتمبر 37 ميلاديا، التي شهدت هزيمة ساحقة للجيش البيزنطي، ممهدة الطريق أمام الفتح الإسلامي لبلاد الشام. لم تكن براعة سعيد بن زيد العسكرية وليدة قوة بدنية فحسب، بل نابعة من فهم عميق للاستراتيجية والإمداد وعلم نفس الحرب. اشتهر بقدرته على تقييم نقاط قوة خصومه وضعفهم، واستغلال التضاريس لصالحه، والحفاظ على معنويات جنوده حتى في أحلك الظروف. ولم تقتصر قيادته على ساحة المعركة، بل أدرك أن النصر لا يقاس بالمكاسب الإقليمية فحسب، بل بكسب قلوب وعقول الشعوب المفتوحة. وقد أصبح هذا النهج الذي يتسم بالعدل والإنصاف واحترام العادات المحلية سمة من سمات حكمه في شمال إفريقيا. ولم تكن حملاته مجرد سعي للهيمنة العسكرية، بل كانت تهدف أيضا إلى إقامة طرق تجارية جديدة وتأمين الموارد ونشر نفوذ الدولة الإسلامية الناشئة. يعد فتح برقة التي تعرف اليوم بشرق ليبيا عام سبتمبر 42 ميلاديا شهادة على براعة سعيد بن زيد الاستراتيجية وحنكته العسكرية، فقد قاد قوة صغيرة نسبيا ضد جيش بيزنطي متفوق عدديا،
وحقق نصرا سريعا وحاسما، مؤمنا بذلك موطئ قدم حاسم للإسلام في شمال إفريقيا. ويعزى نجاح هذه الحملة إلى فهم سعيد لتضاريس الصحراء وقدرته على استغلال عنصر المفاجأة واستخدامه الفعال لمناورات سلاح الفرسان. ولم يكن فتح برقة مجرد نصر عسكري، بل كان خطوة استراتيجية بارعة فتحت البوابة أمام المزيد من التوسع الإسلامي في شمال إفريقيا. امتدت إسهامات سعيد بن زيد في شمال إفريقيا إلى ما هو أبعد من مآثره العسكرية، فبعد الفتح عين واليا على برقة، وهو المنصب الذي شغله باقتدار لعدة سنوات، وقد تميز حكمه بالعدل والإنصاف والاهتمام الحقيقي برفاهية رعاياه بغض النظر عن دياناتهم. وأشرف سعيد على بناء المساجد والمدارس وشبكات الري، واضعا بذلك الأساس لمجتمع إسلامي مزدهر في شمال إفريقيا. وشجع التجارة ونفذ قوانينا عادلة، وعزز مناخا من التسامح والتفاهم بين المسلمين الجدد والسكان الأصليين. من أبرز جوانب إرث سعيد بن زيد نهجه في حكم مجتمع متنوع، فقد أدرك أن الاستقرار طويل الأمد للأراضي المفتوحة حديثا يعتمد على تعزيز الوئام بين المسلمين الجدد والمجتمعات المسيحية واليهودية القائمة. وقد أرست إدارة سعيد سابقة للتسامح والتعايش السلمي، والتي على الرغم من أنها لم تصن دائما بشكل كامل ستصبح سمة من سمات الحكم الإسلامي في أجزاء كثيرة من العالم. ولعب هذا النهج المتجذر في تعاليم القرآن الكريم حول التسامح والتفاهم دورا حاسما في الإدماج الناجح لشمال إفريقيا في العالم الإسلامي. لقد ترك الفتح الإسلامي لشمال إفريقيا الذي سهله رجال أمثال سعيد بن زيد بصمة لا تمحى على المشهد الثقافي واللغوي والديني للمنطقة، ولا تزال أصداء هذه الحقبة التاريخية ملموسة حتى يومنا هذا في عمارة المنطقة ومطبخها وموسيقاها وعاداتها الاجتماعية. وقد جلب انتشار الإسلام معه لغة جديدة هي اللغة العربية، التي أصبحت لغة الإدارة والعلم والتجارة، مما أثر التنوع اللغوي للمنطقة. وظهرت المساجد والمدارس الإسلامية كمراكز للعلم والحياة الروحية، ولعبت دورا محوريا في نقل المعرفة وتطوير العلوم الإسلامية. تذكرنا قصة سعيد بن زيد بأن التاريخ ليس مجرد سرد لأخبار الأقوياء والمشاهير، بل هو أيضا القصة الجماعية لعدد لا يحصى من الأفراد، بعضهم مشهور وبعضهم الآخر أقل شهرة، والذين ساهموا في تشكيل مسار الأحداث من خلال أفعالهم ومعتقداتهم وإسهاماتهم. ومن خلال التعمق في حياة هؤلاء الشخصيات الأقل شهرة نكتسب فهما أكثر دقة وشمولية للماضي. وتتيح لنا قصة سعيد بن زيد، على الرغم من أنها غالبا ما تطغى عليها قصص شخصيات أكثر بروزا، عدسة قيمة ننظر من خلالها إلى الفتوحات الإسلامية الأولى وتأثيرها الدائم على شمال إفريقيا. وتشجعنا قصته على النظر ما وراء المسارات المطروقة للروايات التاريخية والكشف عن الفصول المخفية التي تقدم فهما أكثر ثراء واكتمالا لماضينا المشترك.